أصالة نصري قال له يلحن لي وحدة مخصوص أنا وياه. إلي الشرف يعني إني أعطيها كلام ولحن مني. والعين مراية روح. قد ايه بيعني لك انه نجمه كبيرة مثل اصاله كمان اعلنت قدام الكل على الملأ انه حابة تعمل تعاون معك؟ ممكن جدا غني اللي هو بغنيه. اي يلا قل له يلحن لي وحده مخصوص انا وياه. أصالة نصري علم من أعلام سوريا الفنية وبتشرف، وكل الحب لإلها، وأكيد ولا شك إلي الشرف يعني إني أعطيها كلام ولحن مني. يا الليل ويا العين. نصائح اللي اعطاك اياها هاني شاكر. أستاذ كبير هاني شاكر أعطاني كتير نصايح أتعلم منها، هو مدرسة بالنهاية، وإن شاء الله نقدر نترجم هاي النصايح على أرض الواقع وبالأفعال وبالفن بإذن الله. حبيب قلبي هو. جدد وحدي. دايما بيقولوا انه الشامي عنده سحره الخاص، كل نجم بيلتقيه بحبه بيتفق معه على ديو. ايه كتر خير الله، يعني بالنهاية النجوم يلي بيحبوا موسيقتي أو بيحبوني كشخص أو كلامي ولحني أكيد عندهم وجهة نظر وعندهم بعد نظر وبحترمها، وأساتذتي وبحترمهم كلهم. أنا ورد بس ورد نرجس. من بعد هالنجاح الكبير يلي حققته، شو بترد على الاشخاص يلي كان قبل يتداولوا انه الشامي كان مجرد ترند او زوبعة بتروح على مر الايام؟ بعتقد يعني شغلي وتواجدي بالسوق وحفلاتي بكندا وامريكا واوروبا والشرق الاوسط وبكل محل، واغاني اللي دائما موجودة بالسوق كتر خير الله، هي خير جواب ورد عليهم كلياتهم، والمستقبل يعني حيورجيهم نحن وين باذن الله. حسينك مرتاح اكثر على الساحة الفنية، حتى عم تطلع كثير لايفات مع جمهورك وعم بيكون في اخذ وعطاء. اكيد صار في اريحية اكثر لانه اعتدت على المكان اكثر، على آلية الامور، يعني هذا صار محلي ومكاني وملعبي. خيالة أنا خيال. رسالتك لجمهورك اللي دايما عم بيتابعك ودايما عم بيخليك تكون الاول على الساحة الفنية. تقبروني، انا كثير بحبكم ومحضر لكم كثير اشياء حلوة بترفع الراس، وان شاء الله رح تحبوها وحبوا حنان قد الدنيا.